اليوم راح نتعلم كيف نستبدل الأدابتر جاك أو رأس المحول لأي محول عندكم في البيت بطريقة احترافية وسهلة. تابعوني. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في قناة DIY لاب. في أغلب الأحيان يحدث قطع داخلي في رأس المحول ويكون سبب عدم عمل المحول. نحتاج رأس محول جديد عشان نقدر نستبدل القديم. راح أحط لكم رابط الأدوات تحت في صندوق الوصف. مثل ما تشوفوا جهاز الراوتر ما اشتغل، بس وصلت رأس المحول مع الجهاز. راح افحص المحول باستخدام الفولت ميتر عشان اتأكد ان العطل في رأس المحول وليس في المحول نفسه. اول خطوة نبدأ بقص رأس المحول القديم. نقوم بتحديد الطرف الموجب والطرف السالب للمحول أيضا باستخدام الفولت ميتر. بالنسبة لرأس المحول، الجزء الخارجي يكون الطرف السالب والجزء الداخلي يكون الطرف الموجب. راح أقوم بلحم الأسلاك، الجزء الخارجي مع الطرف السالب للمحول والجزء الداخلي مع الطرف الموجب للمحول. أحب أذكركم إذا مش مشتركين في القناة اشتركوا الحين وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل شي جديد. الحين راح نجرب المحول ونشوف كيف يشتغل الراوتر اللي عندي. مثل ما انتم شايفين الجهاز اشتغل وبدون اي مشاكل. اتمنى الفيديو نال على اعجابكم. سلام.